السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله. معكم سمية، غادي نقدم لكم واحد الكيك بالماسكربون ولا موغين سويس. المهم غنبداو المراحل ديال الكيك يعني بمرحله بمرحله. في الاول غنقدموا المقادير ديال العجين. عندنا هنا 4 ديال البيضات، عندنا هنا 175 غرام ديال سنيده يعني كاس ديال العنبه، وغنزيد واحد الربع ديال سنيده. عندنا 90 غرام ديال الزبده، كاس لاروب ديال الزبده. عندنا هنايا 100 غرام ديال الماسكربون، نقدروا نعوضوها بياغورت كريمي يعني بحال بيرلي اولا يعني فرماج مربع يعني الجبن المربع، تقريبا شي 4 نقدروا نديروا يعني 4 في بلاصه 100 غرام ديال الماسكربون. وعندنا 200 غرام ديال الفورص ما يعادل 2 ديال الكؤوس. عندنا قشور ديال حامضه، وعندنا العصير ديالها. وهنا عندنا الخميره ديال الحلوى، غندير 9 غرام. انا عندي هاد الكيس ديال 16 غرام، المهم ما غاديش نديرو كامل، غندير 9 غرام. المهم نبداو على بركه الله. غنطرب في الاول البيض مع سنيده بما تضاعف الحجم ديالهم ونطلقاو. دابا غادي نضيف الزبده ديالي، نضيف هاد القشور ديال الحامض، نزيد هاد العصير حتى هو ديال الحامض، والماسكربون. نطرب هادشي ومن بعد غادي نضيف الدقيق والخميره. ودابا نضيف الدقيق ديالي، نضيف هذيك 9 غرام ديال الخميره، وصافي. هذا هو الشكل، كيكون الشكل ديال الخليط على هذا الشكل هكا. صافي دابا غادي نديرو في المول ديالي، مول طويل. نلبس المول بالورق ديال الفرن ونخوي فيه الخليط قدامكم. صافي دابا لبست المول ديالي بابي سيلفيغيزي. من بعد ما لبست المول ديالي ورق الطبخ او البابي كويسون، فدابا غادي نخوي الخليط ديالي هنا في المول. دابا غناخذ واحد شويه ديال الزبده بوماد، غنديرها يا اما في ورق الطبخ او شي بوش. انا خديت دابا شويه ديال الزبده، يعني الزبده ديال البواط، ماشي مارغرين، ديال المهم مارغرين ديال البواط يعني لينه. درتها هكا في بابي كويسون وقطعتها هكا من هنايا. ودابا غندير واحد الخط هنا، يعني غادي يجي من الراس حتى الراس. نجي للوسط ديال الكيك ديالي، وغادي نبقى غادا هكا يعني بشكل طولي يعني حتى للراس. وغندخل الكيك ديالي للفرن مسخن،
على درجه الحراره 180. مده الطهي كتراوح يعني حتى يعني من 35 حتى 40 دقيقه. المهم نتوما ديك الساعه غتبقى عينكم ميزانكم، ملي تبان لكم الكيك ديالكم طلعات وتحمرات من التحت شعلوا عليها من الفوق. ندوزو نوجدو السيرو باش غنسقيو الكيك ديالنا. عندنا هنايا نص كاس ديال الماء، يعني ما يعادل تقريبا واحد 60 مليلتر. وعندنا هنايا نص كاس ديال سنيده، 60 غرام ديال سنيده. دابا غنديرهم فوق البوطه حتى يغلاو، يعني ملي يغلاو غنضيف عليهم هذا الحامض حتى يغلاو. علاش نضيف الحامض ونطفي البوطه ديالي. دابا غادي ندوزو لامورانك سويس. بالنسبه لكم البنات اللي ما بغاش يعني تدوز هذه المرحله فما تدوزش ليها، يكفي انها طيب الكيك ديالها وتسقيه بهذاك يعني السيرو اللي درنا ديال السكر مع الماء وعصير الحامض. وتزين راه كيبقى اختياري، دهنوا بالكوفيتير، رشوا بالكوك او اللوز ايفيلي كونكاسي ممكن ما بغيتو. اللي بغى يعني يكمل المرحله فيكملها. هنا عندي 100 غرام ديال بياض البيض. انا هنا يعني عندي 3 ديال البيض ديال البيض، يعني كيبقى البيض خصو يتعبر، لان ما يعني كاين البيض صغير كاين كبير، يعني كل بيض كيدير. انا كان عندي يعني بيض متوسط الحجم، فهنا 100 غرام عطاتني 3 ديال البيض ديال البيض. وهنا عندي 100 غرام ديال سنيده، كاس لاروب ديال سنيده. دابا غادي نديرهم فوق من في حمام مريم. فهنا غناخذ واحد الكاسرونه غندير فيها الماء، وهاد الكاسرونه يعني ملي غنحط فيها البول ديالي يعني القاع ديال البول يعني ما وصلش حتى الماء، يعني يكون يعني داير الماء ناقص شويه. صافي دابا غنبقى نحرك يعني في الخليط ديالي حتى تذوب ليا هذيك سنيده. ملي غتذوب سنيده غنهز الخليط ديالي وغادي نطربو بالباطور. المهم نتوما معايا. صافي كنبقى نحرك في الخليط ديالي حتى كتذوب سنيده، يعني حتى كنديرها يعني كنلقى الخليط ديالي يعني ما فيش سنيده، يعني دابت. دابا غادي نطربو بالطراب. صافي دابا يعني ملي طربتو هانتوما كيجي الشكل ديالو، يعني ملي كتهزوه كيتكون لكم بحال هكايا. صافي دابا عندي واجد. من بعد ما خرجت يعني طابت الكيكه ديالنا وخرجناها من الفران، دابا غادي نسقيها بهذا السيرو اللي وجدت. على فكره انا عندي هذا المول كبير، يعني داكشي علاش الكيك ما جانيش طالع بزاف. اللي يعني يكون عنده يعني هذا المول صغير غادي تجيه يعني احسن، غتجيه طالعه. المهم نسقيو دابا الكيك ديالنا ونخليوها تبرد، ومن بعد عاد باش غادي نكملوا التزيين بلا مورانك سويس. كما قلت لكم البنات اللي عنده اللي ما باغيش يعني يكمل هذه المرحله ديال لا مورينغ سويس يعني ما يديرهاش. مجرد يعني يدهنها يعني ولا عاد يعني من فوق هاد السيرو هكا يرش الكوك او لوز ايفيلي ولا. المهم راه كتجي زوينه هاد الكيك، وتا يعني الريحه ديالها ديال يعني وهي كطيب وهذيك النكهه ديال الحامض فهي كتجي غزاله بزاف. فانا تبديت الزين نسيت هاد المرحله. مهم غناخذ هذيك لا مورينغ سويس ديالي، فانا غادي ندير يعني تزيين عشوائي وصافي بحال هكايا. اللي بغى يدير في البوش يديرها في البوش. المهم انا غادي ندير غير هاد الزين هكا عشوائي، غنبقى نهز ونحط بحال هكا يعني عشوائيا. فاللي كما قلت لكم اللي ما بغاش يعني ما يديرش هاد لا مورينغ سويس ما يديرهاش، يدير تزيين يعني عادي. فانا باش نعطي واحد المنظر غادي نحرق شويه هاد لا مورينغ سويس.
صافي دابا غنحك واحد شويه ديال هذا القشور ديال الحامض، يعني غير يعني كان غابيل بان الكيك فيه الحامض. المهم راه كيبقى يعني تزيين، كيبقى اختيار، يعني كل واحد يزين كيبغى. الوريقات ديال النعناع ها كيفتحوا لينا المنظر ديال الكيك ديالنا. وكيكون هذا هو الشكل ديال الكيك ديالنا اليوم. نتمنى انه يعجبكم، ما تنساونيش من لي لايك، وتابعوني دائما، شجعوني باش دائما يعني نقدم وصفات اللي يعجبوكم ويرضيوكم. وكتبوا لي في لي كومونتير ديالكم يعني الوصفات اللي كتبغيو نقدم، باش ان شاء الله نصورها ونقدمها لكم. ونتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم. نقطع معكم واحد الطريف باش تشوفوا. هذا هو الكيك ديالنا، كيجي على هذا الشكل. كيجي رطب، وهذاك الريحه ديال الحامض يا سلام، ما نقولش لكم، كيجي يعني واحد لوغو خطير، يعني جا زوين بزاف. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم، ما تنسونيش من لي لايك. دمتم في امان الله.